السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله عندنا كريب كادي، شي حاجة مزيانه تبارك الله. اللوينات شي 44 لون تقريبا، يعني اللون انسيك في لون. اللوينات ديالو spécial، يعني اللوان ديالو كيبانو تبارك الله زوينين بزاف. يعني كتشوف هذا اللون كنعطيك واحد اخر كتنسى داك الاول، يعني اللوينات تبارك الله يا سلام. بالنسبة للثمن ديالو 52 بالضبط، كيدير 280 درهم، 5600، 52 ماشي 32 ولا 22. عبار وافي، والتتوب ديالو كيجي طايح بزاف وفيه واحد ال brillant زوينه، يصلح قفطان، يصلح جلابه، يصلح تكشيطه. التوب ديالو ما كيتكمش، كيزي يعني طايح طايح طايح، يعني صراحة في اللبس ديالو كيجي زوين بزاف. شوف كما كتشوفوا في الفيديو، راه التوب ديالو راه طايح وفيه واحد ال brillant، داك ال brillant ديالو ماشي داكشي اللي معيق، راه التوب صراحة زوين بزاف. وبالنسبة للوينات، اللون انسيك في لون. هانتوما شوفوا معايا باش تشوفوا اللوينات. كاين هذا اللون هذا top، هذا ال top مفتوح، هذا سميتو كريب كادي ايطالي، شي حاجة مزيانه بزاف. نحاول نزرب شوية باش ندوز لكم اللوينات باش الفيديو ما يجيش طويل. صراحة اللوينات اللون انسيك في لون. بالنسبة للثمن نعاود نذكركم، الثمن 280 درهم، 52 على متر ونص. اللي بغى 3 متر، 3 متر بالضبط كتبقى ب 350 درهم. اللي بغى ال quantité جملة راه كاين عندنا موجود، مرحبا به يجي عندنا، راه كاين ال quantité كثيرة وكاين التوصيل لجميع المناطق المغرب. يعني حنا كاينين في مدينة انزكان بالضبط، ولكن اللي عجباتو شي حاجة يتواصل معنا في الواتساب، راه النمرة كاينه في القناه. نعاود كاع نذكركم بالنمره: 06 67 54 48 25. تواصل معنا، نعاود نصور ليه اللوان نصيفطهم ليه، اصلا اللوان عندي مصورين، يعزل فيه، والتوصيل لجميع المناطق المغرب مرحبا. صراحة التوب كيجي طايح، صراحة ما بقيتش كنلوح بزاف من الناس، حيت اغلبية الناس عندي في يوتيوب هنا ما عندهمش انستغرام. يعني الناس اللي مهتمين بغاو يشوفوا الفيديوهات ستوريات يوميا تقريبا ولا نهاريا نهار لا، يعني دخل عندي الانستغرام. انستغرام ديالي سميتو tissu-8 حسن، راه غادي يخرج ليه tissu حسن، غادي يخرج ليه انستغرام ديالي. راه تبارك الله راه كنلوح فيه تقريبا يوميا، يعني اي حاجة جديده. صراحة يوتيوب كنلوح فيه مره، راه نتوما كما راه تقريبا شي شهر ما لحت فيه، يعني كنغبر بزاف على يوتيوب، يعني اغلبية انستغرام والتيك توك صراحه. مرحبا، نرجعوا للموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هو الكريب كادي، يعني صراحة شي حاجة مزيانه بزاف. كما قلت لكم يصلح جلابه، يصلح قفطان، واللون ينسيك في لون. اللي جاب الله ما بانوش ليه اللوان يتواصل معايا نعاود نصور ليه، مرحبا. وتبارك الله راه عطا الله السلعة من غير الكادي. ها انتم اللوينات، راه اللوان تبارك الله، عرفتي اللوينات كي دايرين، اللون ينسيك في اللون. شوف شوف تبارك الله، كنحاول نزرب باش ما نطولش عليكم. يعني اللوين اصلا اللي مهتم، راه بغيت نقول لكم راه عندنا كريب كادي، اما اللي مهتم راه يتواصل معايا نعاود نصور ليه، يعني هذاك هو احسن حاجه. اما دابا بهذه الطريقة ما كنظنش واش يبانوا ليه اللوينات صراحه، حتى الدري اللي كيصور صراحة ما بينش، ما صورش مزيان، ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله نديرو كل غلط. مرحبا بالجميع. شوف هاد الموطار تبارك الله كي داير زوين بلوغوا، يعني اللوينات تبارك الله، اللون ينسيك في اللون. عندنا كريب كوريا، اللي بغى كريب كوريا كاين حتى هو، الكريب كوريا 180 درهم، حاجة مزيانه، وكاين قل على حسب ال qualité. كاين عندنا كريب ليطالي، درنا فيه حتى واحد promotion 380 درهم. مرحبا للجميع.